بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إلى هذا الفيديو الجديد من سلسلة دروس السنة السادسة من التعليم الابتدائي مكون اللغة الفرنسية. اليوم إن شاء الله سوف نقدم لكم درس مكون لا ليكتور القراءة، وعنوانه هو الحمراء، يعني قصر الحمراء. إذا نبدأ على بركة الله. إذا الصورة المصاحبة للنص هي كالآتي. إذا نلاحظ في هذه الصورة شنو تلاحظوا واحد البناية تقليدية، أو يعني كيبان عليها أنها قديمة وكتميز بواحد اللون اللي هو لون أحمر، يعني كيميل الحمورية. إذا غنحاول نجاوب على الأسئلة ديال الملاحظة اللي هما 3 ديال الأسئلة اللي هما كالآتي. إذا لا بروميير كيستيون هي كي نو دو سيت ريبريزونتي باغ ليماج، شنو هو المكان اللي ممثل في هذه الصورة. إذا قلنا هذا المكان هذا هو قصر الحمراء اللي كاين في الأندلس، مقاطعة الأندلس في إسبانيا. وكما كتعرفوا مقاطعة الأندلس هي واحد المنطقة اللي كانت يعني تحت السيطرة ديال المسلمين وديال المغرب يعني في الماضي. إذا السؤال الأول حنا جاوبنا عليه. السؤال الثاني يا سيدي قال لك اون كيل لونغ سو نو ايتيل اكسبريمي. هاد إلا ردينا البال هنا لهاد الاسم الحمراء، هاد السمية هادي هي اسم عربي، يعني مديور باللغة العربية. دونك سو نو est exprimé en langue arabe، يعني en langue arabe. La troisième question عفوا la troisième question قال لك أسيدي هنا ce site est-il ancien ou nouveau؟ واش هاد المكان هذا واش يبان عليه قديم ولا جديد؟ إذا إلا ردينا البال هنا غادي نلقاو كما قلنا هاد الشكل ديال هاد البنايات لارشيتكتور ديال هذا المكان بناية قديمة فيها الصومعة هنا، يعني هاد الأبراج. هادشي كتبين أن هاد المكان هذا ancien. Alors, يعني هما كي sont les indices qui t'ont permis de répondre. هما هادشي العناصر اللي قلنا، يعني الشكل ديالو وحتى المظهر ديالو تيبان بلي واحد البناية اللي قديمة. إذا من بعد ما جاوبنا على الأسئلة ديال لا ديكوفيرت غنحاولو نقراو التكست واحد الخطرة، ومن بعد نجاوبو على الأسئلة ديال لا كومبريهنسيون إن شاء الله تعالى. إذا تبعوا معايا نقراو النص ونرجع لكم. L'Alhambra est une cité palatine andalouse située à Grenade, en Espagne. Il s'agit d'un riche complexe de palais, de jardins et de forteresses. Tout comme beaucoup d'autres constructions musulmanes de la même époque, l'attrait de l'Alhambra provient des décorations intérieures qui comptent parmi les plus belles de l'art andalou. Il provient aussi de sa localisation à l'origine d'un paysage parfaitement intégré au décor préexistant. À l'origine, Alhambra vient de l'arabe Alcala Alhamra, la forteresse rouge. C'est une ville fortifiée, ou médina, qui occupe la majeure partie de la colline La Sabica. La Grenade musulmane avait son propre système de fortification, ainsi l'Alhambra pouvait fonctionner de manière autonome par rapport à la ville. Tous les services nécessaires pour la population résidente s'y trouvaient: palais royal, mosquée, école, atelier. Le style grenadin de l'Alhambra représente l'apogée de l'art andalou. L'intérieur de cet édifice est un chef-d'œuvre de l'architecture et la décoration musulmane: arcades en cintre, fontaines, jardins, cours, patios, mosaïques en faïence vernie. L'Alhambra est déclarée patrimoine mondial par l'UNESCO lors de la session du 2 novembre 1984 et a même compté parmi les 21 candidats finalistes pour devenir l'une des 7 nouvelles merveilles du monde. إذا بعد ما قرينا التكست يعني اللي تيتكون ديال 3 باراغراف، يعني البرومي باراغراف هو هذا من هنا حتى هنا، لو دوزيام باراغراف من حتى هنا، et le troisième paragraphe هو من الحمراء حتى لا فان دو تكست. واللي بغى يطلع على مجموعة ديال المعلومات أخرين إذا عفوا
مجموعة ديال المعلومات أخرين كاينين في هاد لو سيت هذا اللي ماخود منه التكست. إذا نحاولوا نمشيو دابا بسرعة نجاوب على الأسئلة ديال لا كومبريهنسيون. إذا عندنا 8 ديال لي كيسيون. لا بروميير كيسيون قال لك أسيدي كيل est le nom du site cité dans le texte. إذا شنو هو المكان ولا السمية ديال هذا الموقع اللي تذكر في النص. إيو سو سيتيو وفين كاين. قلنا هذا الحمراء، لا ريبونس الحمراء. إلى دوزيام بارتي ديال لا ريبونس اللي ما درتهاش أنا، نقولو راه كاين في الأندلس أو بيان الإسباني. سو سيتي en Espagne. Donc, la deuxième question قال لك à quelle civilisation ce site renvoie-t-il؟ شنو الحضارة اش ترجع هاد الموقع ولا هاد المكان، هاد المأثر التاريخي، قلنا تيرجع للحضارة الأندلسية والحضارة الإسلامية. donc à la civilisation musulmane، يعني الحضارة الإسلامية. La troisième question pourquoi ce site est-il nommé الحمراء؟ يعني علاش سميناه الحمراء هذا. إلا ردينا البال هنا، إلا رجعنا للصورة غادي نلقاو أن اللون ديالو كما قلت لكم هو لون أحمر، وبالتالي يعني السمية ديالو هاد القلعة الحمراء كتسمى قصر الحمراء أو القلعة الحمراء. دونك قلنا هاد البناية هادي لا كولور ديال هاد البناية روج، وكتعني القلعة الحمراء باللغة العربية. السؤال الرابع هنا، دو لا تخي د الحمراء بروفيان-تيل؟ يعني شنو اللي كيميزها، ولا ملي كيجي التميز، ولا يعني شنو هو اللي باش كتميز هاد القلعة هادي ولا هاد المكان. إذن إن سيدي provient des décorations intérieures et de sa localisation، يعني كتميز هادشي ولا كتستمد التميز ديالها من يعني لي ديكوراسيون و الديكور، يعني الزواقات اللي كاينين فيها لداخل، وحتى الموقع ديالها اللي جا في واحد الموقع استراتيجي. إذا لا سانكيام كيسيون، لي كومون لا سيتي الحمراء فونكسيون-تيل؟ كيفاش كتشتغل، يعني كيفاش باش كتميزها في الاشتغال ديالها. et justifie ta réponse à partir du texte. donc la réponse هي هادي. il fonctionne pardon il fonctionne de manière autonome، يعني تكون أنها مستقلة بذاتها بارابور على في. يعني هاد القلعة الحمراء، عند القلعة الحمراء ولا قصر الحمراء، يعني مستقلة بذاتها. علاش؟ حيت فيها كاع لي سيرفيس نيسيسير بور لا بوبولاسيون ياك ريزيدونت، يعني كاع دوك الساكنة اللي كاينين تما عندهم داكشي اللي تيحتاجوه، بالي رويال، موسكي، ايكول، اتولي، انسي دو سويت. يعني كاع دوك الامور الضروريه ديال الحياه ديال الساكنه ديال هاد القلعه الحمراء كاينين فيها، يعني ما يحتاجوش يمشيو لشي بلاصه اخرى في المدينه. لا سيزيام كيستيون، que représente le style grenadien دا الحمراء؟ يعني اش كيمثل هذا لو ستيل هذا، تنقول لو ستيل هو الطابع، يعني الغرناطي. يعني غرناط يعني غرناطه، يعني كتسمى بغرناطه هي غرناط. donc le style grenadien دا الحمراء représente l'apogée de l'art andalous، يعني الإسقاط ولا التجسد ديال الفن الأندلسي. يعني لأن العمارة الأندلسية كتميز بمجموعة ديال الخصائص فنية، داكشي كامل تجمع ودار في هاد القصر هذا. يعني بحال قلنا العصارة ديال ديك الحضارة الأندلسية مجموعة في هاد القصر هذا ولا في هاد القلعة الحمراء. لافون ديرنيير كيستيون، السؤال ما قبل الأخير، السؤال السابع، كون لو سيت الحمراء a-t-il été déclaré patrimoine mondial؟ يعني كما كان هذا السؤال هذا مرتبط بواحد الحاجة اللي نقدروا تسمعوها في بعض النشرات الإخبارية ديال التراث اللامادي ولا التراث العالمي. إمتى يعني تعتبرت هاد القلعة هادي، اش من سنة فاش ديكلارات يعني تراث عالمي؟ إذا هادي كاينة في الآخر ديال النص. il a été déclaré patrimoine mondial
par l'UNESCO يعني منظمة اليونسكو اللي كتهتم بالثقافة le 2 نوفمبر 1984 يعني 1984. La dernière question في la compréhension قال لك relève dans le texte les adjectifs qualificatifs utilisés pour décrire الحمراء. إذا كما كتعرفوا ولا كما فايت لكم شفتوا في المستويات السابقة ان تكست ديسكريبتيف يعني النص وصفي باش نوصفوا شي حاجة تنستعملوا دي زادجيكتيف كاليفيكاتيف يعني بحال قلنا النعت باللغة العربية. إذا النص عامر بزاف ديال لي زادجيكتيف من بيناتهم هادو اللي عندنا روج بلاتين أندلس بيل فورتيفيي غرناطيان مسلمان انسي دو سويت. يعني هاد أي حاجة مرتبطة هنا بأي أدجيكتيف تقدروا ديروه هنا حيت كلهم مرتبطين باش بالوصف ديال هاد القلعة. إذا هادشي اللي كاين بالنسبة لا كومبريهنسيون. بقي لنا شي أسئلة ديال الجغياجي والتكست نحاول نديرو إشارات ونشرحوهم ونخلي لكم الحرية في الإجابة حيت كتكون مرتبطة بالذوق ديال كل واحد ولا التفاعل ديال كل فرد مع هاد النص. إذا أنا هاد لابارتي هادي ديال لا برونونسياسيون اللي غادي تخدموها مع الأستاذ ولا الأستاذة ديالكم في القسم. هنا جو رياجي أو تكست يعني التفاعل ديالك مع النص. إذا قال لك أسيدي كو روتيان-tu دو سو تكست، شنو هو المستفاد، شنو كتستافد ولا شنو هي الحاجة اللي نقدر تستافدها ولا تستنبطها من هاد النص هذا. غادي تفورمولي هادشي في اون فراز ولا دو فراز سامبل وتقولو قدام الزملاء ديالك. لا دوزيام كيسيون سيدي هنا تقول لك ce texte te donne-t-il envie de visiter la cité d'Al-Hamra pourquoi. قال لك من بعد ما قريتي هاد النص هذا وفهمتي ولا تخيلتي داك المناظر اللي كاينين في هاد البلاصه هادي واش تكريات عندك الرغبه في انك تمشي تزور هاد البلاصه هادي وعلاش. اذا السؤال الاخير السؤال الثالث قال لك اسيدي سيت d'autres monuments qui reviennent ولا qui renvoient à la civilisation islamique. قال لك ذكر لنا بعض المآثر التاريخية اللي كتعرفهم يعني مرتبطين بالحضارة الإسلامية التي يعود تاريخها إلى الحضارة الإسلامية. كاين بزاف نقدروا نقول شي واحد اللي كاين هنا في المملكة المغربية بحال كاين سيدي الكتبية الجامعة الكتبية والمسجد صومعة الكتبية بمراكش، كاين الجامعة القرويين بفاس، كاين صومعة حسن بالرباط، وكاين بعض المآثر اللي كاينين في دول أخرى خارج المملكة المغربية بحال القدس بفلسطين. نقدروا نقولوا اسطنبول حتى هي في تركيا حتى هي عندها الحضارة العثمانية وهي حضارة إسلامية. نقدروا نقولوا مجموعة نقدروا نقولوا مكة المكرمة حتى هي نقدروا نعتبرها من المآثر ولا يعني الكعبة المشرفة المسجد النبوي ولا المسجد الحرام إلى غير ذلك. إذا إلى هنا نأتي على نهاية هذا الفيديو ونهاية هذا الدرس. إذا كما العادة ما تنساوش ديروا الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش ملي نلوح شي حاجة إن شاء الله تعالى طلع لكم نتوما الأولى. وكالعادة إلا كان شي خطأ ولا إلا كان شي حاجة ما مفهوماش لي كومونتير راهم عندكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.